صباح الخير، صباح النور، صباح الفل والياسمين. حباباتي، واش راكم؟ لاباس؟ اليوم عندنا فيديو جديد، نبداو على بركة الله ونصليو كامل على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم عندنا فطيرة سهلة اقتصادية، والبنة ما نقولكمش، وميني مطلع ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا حباباتي، والفيديو اللي حطيته قبل هذا ما لقيتش تشجيعاتكم طول. عندنا كما راكم تشوفوا، عندنا بصلة صغيرة، 4 سنات ثوم، جزر ربيته في الرقيق، ونص فلفلة حلوة. درت مغرف زيت ولحت البصلة وراني نقلي فيها مليح. تحبوا ديروها باللحم، بالدجاج، بلا لحم تزيدوا لها الخضرة، تزيدوا لها كورجات، باذنجان، تقليوهم ولا تفوروهم، ديروا لهم ملح وفلفل الكل وتفوروهم يجيو هايلين. وهنا بعد ما تقلات لي الزيت البصله مليح، عفوا بصله مليح، راني نلوح في الثوم والجزر كما راكم تشوفوا. الجزر ربيوها في الرقيق. وهنا نص فلفله حلوه، لي عائله كبيره دير كثر. وخليت شويه بصله نحتاجها من بعد. نحركهم مليح وزدت لهم لافيونداشي. انا درت كميه قليله، نتوما تحبوا تزيدوا زيدوا. وجات ما نقولكمش ما شاء الله، هايله هايله. اللي تحب الحرور تزيد. نحل هذاك اللحم مليح من بعضه. والمقله تاعي على نار قليله. هنا ها بعد ما تحل اللحم من بعضه نزيد له فلفل الكل، نص مغرفه صغير ولا. والملح، الملح على حسب الذوق تاعكم. ونبقى نحرك فيهم مليح. زدت مغرف صغيره طماطم.
نحركها مليح وندخلها مع الخليط. نحركها مليح وزت شويه فلفل حار احمر كما راكم تشوفوا. ونبقى نحرك فيهم. اللي عندها المعدنوس تزيد، انا ما عنديش، وهنا درت 3 عظمات. نتوما تحبوا تزيدوا. درت لهم رشه ملح، رشه فلفل الكحل، وزدت معاهم حوالي 2 مغارف ولا 2 مغارف كبار كريم فريش. اللي ما عندهاش دير الحليب باش ما يجيش من داخل ناشف. وهنا قليت البطاطا مربعات. هنا راني ما خبطتش العظام بزاف. ثم خلطوا العظام بالساع مليح ومن بعد لوحوا البطاطا تاعكم، خلطوها مليح. انا راني زدت لها كريم فريش، انا نستعمل هذه، نتوما استعملوا اي وحده. ما عندكمش ديروا الحليب باش تجي الفطيره تاعنا طريه، ما تجيش ناشفه من داخل. تحبوا تزيدوا الفرماج زيدوا. انا ما درتش. وهنا زدت البصله اللي خليتها. نخلطهم مليح. نتمنى يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم. وهنا راني حطيت المقلاة تسخن على نار قليله، درت لها شويه زيت، نخليها تسخن مليح ونقسم البطاطا على 2. وهنا هاني نقسم فيها على 2. نستفها مليح في المقلة. ونزيد فوق هذاك الخليط تاع الفيونداشي ولا.
نتمنى الفيديو تاع نهار اليوم يعجبكم وينال رضاكم، وتشجعوني باشتراكاتكم وتعليقاتكم وتبارطاجيو لتعم الفائدة، ونستمر. وزدت فوق البطاطا اللي بقات، ونغطيها ونخليها طيب مليح من تحت، ونقلبها. هنا راني قلبتها، تزيد طيب على الجهة الاخرى. جات ما شاء الله، معاها مطلوع ميني مطلوع. الله الله، لا حبيتوا الوصفة تاع المطلوع قولوا لي، خليوا لي في لي كومونتير. وهذا هو الطبق تاعنا تاع نهار اليوم، اقتصادي وصيفي. نتمنى يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.